يا ولد، هذا واحد يقول مرته ما تعرف تقرا، حلو، فصاحبته دازت له، شو اسمه، دازت له قلب على الواتساب، قالت له هذا شنو؟ يا ولد، هذا واحد يقول مرته ما تعرف تقرا، حلو، فصاحبته دازت له، شو اسمه، دازت له قلب على الواتساب، قالت له هذا شنو؟ قال هذا صديقي القصاب ضام له محلاق ودز لي إياه. يا ولد، الامريكان اذا شافهم قرد على الشجرة قبل يقول oh monkey، صاحبه شي يقول له؟ yes، very nice. بالعراق هذا ابوك شو يسوي على الشجره؟ ليش؟ طيب ليش حطيت ابوه عليه، ها؟ يا ولد، هاي بنيه تمشى، كان تشوف زلمة بين شو اسمه، بين الاشجارات، كان تجي علي قالت له اقول لك وانت الفارس الملثم؟ كان يقولها اي نعم. والله مشت، النوب شافته ورا الصخور، قالت له ول انت الفارس الملثم؟ قالها اي نعم. رجعت النوب شافته يم النهر، قالت له ول انت الفارس الملثم؟ قال انا الفارس المصخم، بس خلينا ابول. يلا، اليوم طالبه عندي تفاهه. كبر، خابرت امي، قلت لها يما الشاي وين؟ كانت تقول انت تظل طول عمرك سقيطه وطول عمرك فاهي وما منك فايده، ولو مخلفت له بطل زيت خير منك، والله طول عمرك فلا تلقى كل شيء، كل ما نوصيك على شغله ما تلقاها. يا ولد، الشاي مو قبالك على الثلاجة بعلبه القهوة مكتوب عليه ملح. تريد تعرف وادمك، تريد تعرف لوادم وقرايبك يحبونك وما ادري شنو، ادري اكثريتكم قرايبكم ما حد يسال عليكم، لا قرابة لا صدقان، ما حد يسال عليكم، ما يعرفونكم وين. اسمع من عندي هاي النصيحه، روح نزل منشور قول الحمد لله اللي الله وفقني ورزقني وفزت بمبلغ مليار، مليار عراقي، فزت بهذا المبلغ الحمد لله، واني ان شاء الله يعني ما ادري، المهم نزل قول انا ربحت فلوس، ربحت مليار مسابقة، واللي يتصل علي يقول له اي والله صحيح، وبس شوف شلون تعاملهم راح يصير وياك، مخابرات، الحب، العزيز، كلها تقوم تسأل عليك، تصير ولك تحس روحك ملك. بس ابو هيك امانة الله وقولوا لي ايش راح يصير وياكم. ولا بوقتها كنت اداوم بالكلية، فتدرون الكلية بيها تحميل، والله يا اخوي يقول مادة مرسبين بيها هم، يعني هم مرسبين، انا ما ممتحن اصلا، فمرسبين الكلية وما ادري بيها ليش مو نجحت للمرحلة الثالثة. كان يقول عندك مادة حك، والله انا شو مدري، انا اثول، انا شو معرفني شيريت هو. والله كان اروح ثاني يوم واروح لكم علي هبد، وكان اخذ لك كيلو بقلاوه تحميل. والله خابرته قلت له اقول لك انا هاي المادة ما ادري بيها ولا اعرفها، وشلون باكر امتحن؟ كان يقول يمي سهله، جيب لي بقلاوه وانا نجحه. وكان اطب علي انطيته، كان يقول شنو هذا؟ قلت له بقلاوه، انت مو قلت تجيب لي بقلاوه وانا انجحك؟ كان يقول هو انا هاي اريدها، ولا كان البقلاوه اقصد فلوس. الله لا يوفقه بذاك اليوم، يا وين انجعلك ما تهنى بيهن. كان ابيع تليفوني وانطي، بعت تليفوني وانطيته، طيته ثلاث ورقات ببكتها ونجحني. بس ما ادري، انت اكيد راح تشوفي هذا المقطع، امان الله ليش هالقد رخيص؟ شلون تنجحنا بثلاث ورقات يا ول؟ ها؟ شنو بثلاث ورقات؟ ثلاث ورقات مو قليلات، انت ما طلبت اكثر، كان هسه راسب انا لان ما عندي انطيك. بالكم الله عندهم سوالف كارثة ذولا جماعة التدريس، اقسم بالقران كارثة. يا بل كنت اروح اداوم الصبح، رحت مرة قلت خل اكشخ، كان البس قاط. اول ما طبت كان الدكتور كان يقول لي ها خير شو لابس قاط؟ قلت له عشان اسوي لك؟ البس لك فستان؟ يا بل شو تريد نلبس لك؟ غير لابس قاط، غير انا بالكلية. كان يطردني. هسه ما الله انا حكيت وياه من طردني.